فاش تيبقى ليا الخبز شايط بزاف كطيح ليا في بالي اختي غير الزرده. هنا اختي كان باقي ليا خبز ديال الدار، وقلت علاش لا اللي ما نديروش رفيسه عمية وناكلو اختي، ومنا شحال هادي ما درناها من البرد اللي فات. ولكن قبل اختي ما نشارك معاك اجي اختي نتفاهموا. البنات اللي تيقولوا لي راكي تتحطي الفيديوهات وما تيطلعوش لينا، ومن شحال هادي ما حطيتي شي فيديو، ولا اختي راه تنحط الفيديوهات، ولكن ها انت شوفي اختي بعينيك راهم هاجمين عليا بال signal. وبغيت نسولك اختي فاش اديتكم؟ علاش هاجمين عليا في ال signal؟ اشنو درت لكم؟ ياك انا غير اليوميات ديالي تنشاركهم معاكم، ما انا تنخسر الهضرة. وصفه لا نجحت معايا ما كنبخلش عليك بيها، كنشاركها معاك بمقاديرها 100%، ما كنقص عليك ما كنزيد عليك. فاش اختي اديتكم؟ غير قولوا لي الا كانت شي حاجة ما كتعجبكمش في المحتوى ديالي خليوها ليا في التعاليق، ولكن الا باش تهجموا عليا بال signal باش تطير ليا القناة راه كنقول لكم حشومه عليكم وحسبي الله ونعم الوكيل فيكم. هادشي اختي اللي نقدر نقول لكم. كاينين قنوات اخرين تافهين كيستحقوا ال signal، ولكن اختي انا بالعكس، انا لما فتك راه ما غاديش عمرك تشوفي التفاهة عندي في القناة ديالي، حيتاش وجهي كيغلبني، انا راه تنبان بوجهي وما غنبغيش بوجهي يبان بصورة خايبة. والغزالات اللي غادي يطلع لهم هذا الفيديو كنقول لكم الله يخلي لكم صحيحتكم، الا ما كثروا ال explore بغيت غير ال signal يحيد ليا من القناة باش هكا الفيديوهات يرجعوا يطلعوا ليا كيف ما كانوا قبل. واللي ما دايراش abonner دير abonner باش هكا نوصلوا على الاقل لواحد 50 K. المهم اختي الترته ديالي ها هي وجدات، انا درت فيها شوية ديال القديد، عديسه، شوية ديال الثومه والربيع، بصيله والعطريه كاملة. ما درتش الحلبة، راكم عارفين الحلبة صعيبة عليا شوية، هي في المنظر راه كتبان كتشهي، ولكن اختكم راه نسات بلي راه دايرة القديد وزدت شوية في الملح.